بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم إخواني وأخواتي في هذه الحلقة الخميسية التي اتفقنا أنني سأخصصها للحديث عن موضوعات عامة. في الاستفتاء أمس الذي طرحته على صفحتي في الفيسبوك وجدت أن التنافس كان محموما بين موضوعين: تعدد الزوجات، رغم أنني عندما طرحت الموضوع أعرف في قلبي أن هناك كثيرا من الرجال يودون الحديث عن هذا الموضوع، والموضوع الآخر كان موضوع حرب المصطلحات. وفاز موضوع حرب المصطلحات بالنسبة الأكبر. أنا بصراحة أعرف أن موضوع حرب المصطلحات من الموضوعات المهمة جدا ومن الموضوعات الأخطر التي يجب علينا الانتباه لها، وأعرف أنه يحتاج إلى جهد كبير وإلى وقت كبير وإلى سلسلة حلقات، وإلى أن يتحدث عنه شخص واثنان وثلاثة وعشرة ومئة، لأنني قلت في الحلقة السابقة أن حرب المصطلحات ينفق عليها تريليونات الدولارات. لكن بناء على رغبتكم ونزولا عند إرادتكم سأخصص بإذنه تعالى كل خميس للحديث عن حرب المصطلحات. سأفرد لها حلقة خاصة، لأن المصطلحات التي بحاجة إلى التنبيه على مدى خطورتها مصطلحات كثيرة جدا، ليست مصطلحا ولا اثنين ولا ثلاثة ولا 10 ولا 20 ولا 50 ولا 100، مسألة كبيرة جدا. والآن عندما نتحدث عن أحد المصطلحات في هذه الحلقة سترون مدى صعوبة الأمر، وأرجو الله عز وجل وأسأله تعالى أن يعيننا وأن يوفقنا وأن نضع أيدينا في أيدي بعضنا لننشر هذا الوعي وننشر مدى خطورة حرب المصطلحات، ليعي المسلمون ما الذي يحصل لهم وإلى أي درجة من البرمجة وصلت عقولهم. قبل أن نبدأ هذه الحلقة سأعرض بعض مشاهد من الحلقة الماضية حتى يكون الذي لم يشاهد الحلقة الماضية معنا في هذه الحلقة ويعرف عما نتحدث. قبل أن نبدأ بالاختبار سأوضح لكم أمرا مهما جدا وبسرعة. الإنسان يخزن الكلمات في دماغه على شكل صور، هذه معروفة علميا. بمعنى الآن لو قلت كلمة موز فورا تظهر الموز، صورة موز. قلت تفاح، قلت كرسي، طاولة، سماء، أرض، باب، شباك، أي شيء أقوله الآن، أي كلمة تسمعها أنت يا إنسان، فورا يبرمج الدماغ أو يحول الدماغ هذه الكلمة إلى صورة وهي مختزنة في الدماغ فتعرفها أنت. متطرف، متشدد، متزمت، ما الذي خطر في بالك؟ أيضا مسلم وبلحية. متحضر، ما الذي ارتسم في ذهنك؟ ما الصورة التي قفزت إلي؟ قطعا إنسان غربي. متحضر يعني إنسان غربي. كما رأينا في موضوع الحلقة الماضية، حرب المصطلحات صور ذهنية تنطق، وهذه الكلمة ترسم لها صورة في الدماغ فيتشكل وعي الإنسان بناء على ذلك. كلمة اليوم، مصطلح اليوم الذي يتداول بكثرة شديدة جدا ويضغط عليه ويضغط على معناه كي ترتسم صورته بالذهن تماما كما أرادوها. وهذا المصطلح هو مصطلح الإنسانية. بداية كما قلنا في اختبار الذهن، إنسانية، فورا ماذا يقفز إلى الذهن؟ كلمة إنسانية، خير، شفقة، رحمة، معاني خالصة كلها إيجابية. هذا ما يقفز إلى الذهن عند ذكر كلمة إنسانية. لماذا هم يضغطون بشدة على هذا المصطلح ويروجونه ويجندون له من ينشره ومن يكرسه؟ لماذا؟ ما معنى الإنسانية؟ نريد أن نعرف. أنا لو سألت أي أحد الآن يسأل نفسه ما معنى الإنسانية؟ عرف لي الإنسانية ما معناها؟ لن يستطيع أحد أن يجيب عن هذا الموضوع. لا تعريف للإنسانية، ولا داعي لأن يتعب الإنسان نفسه ليبحث. لا يوجد تعريف للإنسانية، هو مصطلح هلامي مثله مثل كثير من المصطلحات غير معروف ما معناها، لكنها الإنسانية هم لا يهمهم أن نعرف لهم المصطلح ولا يهمهم أن يعرفوا هم لنا المصطلح، هم يهمهم شيء واحد فقط: أن ترسخ صورة هذه الكلمة وهذا المصطلح في الذهن. لذلك قلنا المصطلح الإنسانية هو مكرس في الذهن على أنه الخير والعطاء والشفقة والمحبة والتسامح والتفاني والنقاء. المعاني الإيجابية كلها هي ملخصة موجزة مختزلة في الإنسانية. لكن السؤال الأبرز: الإنسانية بديل عن ماذا؟ ثقة عمياء. أي مصطلح يفرزونه ويروجون له يكون بديلا لشيء آخر. مصطلح الإنسانية يريدون استبداله بماذا؟ هل تريدون أن تعرفوا؟ حسنا، لو قلنا الآن كلمتين: إنسانية إسلام،
فورا ذهنك إنسانية إسلام، ما الذي قفز إلى ذهنك عند ذكر كلمة إسلام؟ وما الذي قفز إلى ذهنك عند ذكر كلمة إنسانية؟ إنسانية كما قلنا معاني خالصة، رحمة، شفقة، كل شيء إيجابي. إسلام، هل الصورة نفسها التي في ذهنك كانت عندما تذكرت أو عندما سمعت كلمة إنسانية، هل هي الصورة ذاتها؟ هل النقاء والخير والمحبة والسلام وكل شيء إيجابي؟ هل هذا ما خطر في بالك؟ أنا أقول لك لا. الإسلام في ذهنك عندما سمعت هذه الكلمة صورتها كانت خليط، يوجد رحمة ويوجد تسامح ويوجد قتل ويوجد سفك دماء ويوجد خليط، لكنها ليست صورة نقية للخير مثل كلمة إنسانية. هل عرفتم ما الذي يريدونه من ترسيخ مصطلح إنسانية؟ يريدون أن تقفز إلى الذهن هذه الصورة على أنها صورة نقية خالصة. أما صورة إسلام، كلمة إسلام وأي دين بشكل عام، لكن الإسلام خصوصا، هذا خليط، قد تقبله قد ترفضه، تأتي إلى ذهنك صور عديدة عن مختلطة مشوشة، لا بأس، لكن الإنسانية لابد أن تكون خالصة. الآن بعد أن عرفنا الصورة الذهنية التي كرسوها لنا، السؤال: لماذا يفعلون ذلك؟ ما السبب الذي يجعلهم يكرسون مبدأ إنسانية، مصطلح إنسانية، كلمة إنسانية؟ السبب أنهم يريدون أن يجمعوا البشر كلهم على ما يريدونه هم. لا تقل لي مسلم وغير مسلم وهذه المسائل، هناك أشياء مشتركة هم يرسمونها لك، يجب أن تجتمع أنت والخلق كلهم عليها، لا مجال لكم للاختيار. إنسانية تجمع البشر جميعهم بمختلف أديانهم وطوائفهم وأعراقهم، هكذا هم يصورون للعلم، هكذا هم يصورون. عندما تقول كلمة إنسانية في أي مكان على وجه الأرض كلمة مقبولة، كلمة لها معاني إيجابية، لا أحد يرفضها مطلقا. هذا الذي يريدونه، ومن ثم تحته عندما ينجحون في جعل هذا الأمر مرسخا والصورة التي في ذهنك أنت برمجت عليها تماما، الآن يعملون عملهم ويدسون دسائسهم وينفذون أجندتهم ويفعلون ما يريدون. لا نريد أن يكون الكلام عاما، سنضرب أمثلة. إنسانية الصين مثلا، إنسانية أمريكا، إنسانية روسيا، إنسانية أي دولة في العالم، هل هي الإنسانية نفسها التي يريدون منا أن نكون من أتباعها وأن نعبدها؟ سؤال: هل هم إنسانيتهم التي يتحدثون عنها؟ هل هي الإنسانية ذاتها التي يصدرونها لنا؟ أنت أيها المسلم فكر، انظر إلى إنسانيتهم، هل تشبه الإنسانية التي يحدثوننا عنها؟ هل رأيت إنسانيتهم في كثير من بلاد المسلمين؟ هل رأيت الإنسانية التي يتحدثون عنها؟ هم يسوقونها لك، هم يعبدونك لها فقط، هذا هو الموضوع. أما هم وإنسانيتهم ومبادئهم هذا موضوع آخر. هم روجوا لك المصطلح وجعلوك تعبد هذا المصطلح حتى تنفذ ما يريدونه منك فقط، وإلا فلا يوجد شيء اسمه إنسانية على أرض الواقع. حقيقة لا يوجد شيء اسمه إنسانية، هي صنم من عجوة فقط يأكلونه وقت ما جاعوا، لكن أنت عليك أن تظل عابدا له، ولا يسمح لك أصلا بأن تأكل هذا الإله، هذا الصنم الذي صنعوه لك. هذه مسألة. المسألة الأخرى، تعالوا نرجع إلى القرآن، نرى القرآن ما الذي قاله عن موضوع الإنسانية، وهل يوجد أساسا في الإسلام شيء اسمه إنسانية؟ ذكر الإنسان ورد في القرآن أكثر من 50 مرة، وأنا جمعت بعض الآيات على عجالة وكتبت هنا كي أستغل الوقت. سأقرأ عليكم بعض الآيات التي وردت في القرآن عن الإنسان والإنسانية. ماذا قال تعالى؟ ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. ويقول سبحانه وتعالى: ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. وقال سبحانه وتعالى: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. وقال سبحانه وتعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها
إن الإنسان لظلوم كفار. وقال سبحانه وتعالى: إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. وقال سبحانه وتعالى: قتل الإنسان ما أكفره. وقال سبحانه وتعالى: يحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. وقال سبحانه وتعالى: كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. وقال تعالى: إن الإنسان لربه لكنود. وقال سبحانه: إن الإنسان لفي خسر. وكثير كثير، بل آيات القرآن كلها التي تحدثت عن الإنسان كلها بالمعاني السلبية وليست بالإيجابية، ليست مدحا. الإنسانية والإنسان ليس فيه وجه للمدح، وهذا الآن سنثبته عقلا ومن ناحية نفسية أيضا وليس شرعا فقط. الله عز وجل يقول: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. الإنسانية حقيقة ليس لها معنى إيجابي خالص كالذي يريدون أن يصوروه لنا، لكن كما قلت هم يريدون تصويره لنا بهذه الطريقة لأشياء في نفوسهم، لنعبد هذا المصطلح ومن ثم نتبعهم فيما يريدونه منا. والآن سأقول لكم ما الذي يريدونه منا. إذا الإنسانية في الحقيقة ليست إيجابية مطلقا، وهذا لا يحتاج إلى كبير إثبات. الإنسان خليط من الخير والشر، وإلا لماذا نزلت الأديان؟ لماذا يرسل الله عز وجل الرسل؟ لماذا يكون هناك مصلحون وهناك أناس يريدون الخير والى آخره لو كانت الإنسانية معنى خالصا للإيجابية؟ إذا لماذا الرسل ولماذا نرى الشر ولماذا نرى، من أين جاء هذا؟ ولماذا نرى الفساد؟ ومن أين جاء هذا الفساد وهذا الشر إن لم يكن من الإنسان؟ ما معنى إنسانية؟ الإنسان خليط كما قلت، خليط من خير وشر، يغلب شره على خيره أو العكس، لكنه ليس نقيا 100%، ليس ملكا. الإنسان ليس ملكا حتى يقال أن الإنسانية معنى إيجابي خالص نقي. هذا الكلام غير صحيح. لكن لماذا هم يكرسون هذا الأمر ويجعلوننا نؤمن أن الإنسانية شيء خالص؟ هم يريدون أن يخلقوا لك مجتمعا مثاليا، فكرة مثالية عن الإنسانية أنها كل شيء نقي. يعلمون أن هذا الكلام غير موجود وأنه غير حقيقي. هم دائما ما يفصلونك عن واقعك، يأتون لك بأشياء ما أنزل الله بها من سلطان، يريدون إبعادك عن كل شيء ممكن أن يقربك إلى الله. لذلك الفكرة المثالية، فكرة الإنسانية الخالصة كما قلنا، الطيبة الشفوقة العطوفة الرحيمة، هذه فكرة يحبها أي إنسان وتستهوي أي إنسان. أما فكرة مثلا الدين أنه فيه قتل وفيه قصاص وفيه حدود وفيه هذا شيء منفر، وفيه ضوابط وفيه ربط وفيه تقييد لحرية الإنسان وتضييقا على أفكاره وشهواته إلى آخره. هذه الفكرة لا تستسيغها النفس بسهولة. لكن فكرة الإنسانية النقية أن كن أنت إنسانا نقيا طيبا، ساعد المحتاج والفقير، ثم بعد ذلك لا مشكلة، تلحد، ليس عندك رب، غارق في شهواتك، تكفر بالأديان، أي شيء، حتى تقتل لا بأس، اقتل، المهم أنك أنت تتصدق، أنك قلبك طيب. انظروا على سبيل المثال إلى تهويلهم لقضية الرفق بالحيوان. يا سلام، الرفق بالحيوان. تجد جنديا قتل مئات الناس أو دمر أو فجر أو أرسل قنبلة من السماء فأبادت الأخضر واليابس، ثم إذا حنى على قطة يقولون لك انظر إلى إنسانية هذا الجندي، انظر إلى إنسانيته، لا تنظر إلى أفعاله. الإنسان ينظر إلى الأشياء الإيجابية عند الإنسان. وهم بعد ذلك كله يوصلونك إلى مرحلة ترحم على أي أحد لأنك إنساني أيها المسلم. لا تقل هذا كافر لا يجوز الترحم عليه، أو هذا ملحد، أو هذا لا. يا مسلم تعامل بإنسانية يا مسلم. لا تكره اليهود يا مسلم، كن إنسانيا يا مسلم. لا تكره أي أحد، لا تكره عدوك يا مسلم. الإنسانية شيء راقي يا مسلم. لا تكره من يقتلك ومن يغتصب عرضك ومن يحتل أرضك. غلب الجانب الإنساني عندك يا مسلم. هم يعني لا علاقة لهم بهذا الموضوع، هم لا يغلبون إنسانية ولا شيء، بل يبطشون بك ويفتكون بك في أقرب وقت ممكن ولا يرحمونك، لكن هم يصدرون لك هذا الكلام. كن إنسانيا،
كن رفيقا طيبا حنونا شفوقا، لا تكن مثل المتشددين المتطرفين الذين يقولون لك قال الله وقال رسوله ويشددون على الناس ويريدون منهم أن يخضعوا وأن يسلموا وأن يذلوا. لا لا، كن أنت إنسانيا. إن صفعك يا مسلم أي أحد بقدمه على قفاك فقل له شكرا لأنك أنت الإنساني. أما إن أنت صفعت أحدا أو جربت أو فكرت أن تصفع أحدا غير مسلم فستداس بالحذاء. هذه لا علاقة لها بالموضوع. المهم أنت يا مسلم أن تبقى أنت يا مسلم الإنساني. وللأسف، وأقولها للأسف وأقولها بمرارة، بعض المسلمين صدقوا أنفسهم. أي والله يعني أجد في مواقع التواصل الاجتماعي وفي فيديوهات كذا صدق الأخ أنه إنساني ويتحدث عن الإنسانية وعن الرحمة وعن الشفقة، مداس عليه ومبصوق عليه وأرضه مغتصبة ومزق شر ممزق، هو ووطنه وأرضه وحياته ودينه ولم يبقى له شيء، والأخ يتحدث عن الإنسانية. يا مسلم لا تصدق نفسك أنك إنساني وأن هناك شيء اسمه إنسانية، هناك شيء اسمه إسلام. هم قالوا لك أن هناك إنسانية حتى لا يكون هناك إسلام. الإسلام هو دين الرأفة وهو دين الرحمة وهو دين العدل وهو دين الإنصاف وهو دين الله عز وجل وهو دين القوة وهو دين العزة وهو دين الكرامة. لا يوجد شيء اسمه عالم مثالي وإنسانية ورحمة دائمة وعطف دائم، هذا لا تجده على الواقع. انظر إلى سياسات الدول جميعها في الأرض جميعها، تراها ما شاء الله مثالية كالفكرة التي يصدرونها لك؟ لا، هي ليست كذلك. لذلك من الآن فصاعدا إن قيل لك كلمة إنسانية فضعها تحت حذائك. إن أردت فعلا الخير والعدل والإنصاف والحب والطيبة والشفقة وكل المعاني الإيجابية قل الإسلام وفقط، لا إنسانية ولا أي شيء مما يروجونه لك. الإسلام هو الذي يزكي النفس وهو الذي يطهر القلب ويجعل الناس يعيشون في رغد وفي رخاء وفي عدل وفي حق وفي إنصاف، ويقضي على الظلم ويقضي على الفساد. وليست الإنسانية العفنة، الإنسانية التي لا تعريف لها، لا أحد يعرف ما هي الإنسانية. هذه قضية. القضية الأخرى علينا أن ننبه غيرنا وأن نحذر غيرنا، ودعونا نتعاون ودعونا نضع أيدينا في أيدي بعضنا لكي ننقذ أنفسنا وننقذ الأجيال القادمة من هذه الحرب الشعواء، هذه الحرب القذرة التي يشنونها على عقولنا. كان هذا موضوع هذه الحلقة، وأعدكم بإذنه تعالى أنني سألبي الطلبات جميعها في الحديث في الموضوعات التي تكلمنا عنها في صفحتي على الفيسبوك. وأنا أيضا قلت عندي موضوعات كثيرة سأحاول أن أتناولها، وسأخصص حلقة لموضوع تعدد الزوجات، لأنني أعرف الآن ربما بعضهم حنق علي بسبب موضوع تعدد الزوجات أنني لم أطرقه في هذه الحلقة. لكن رويدك يا أخي، هون على نفسك، صبر نفسك، الخير قادم بإذن الله، وسوف أتحدث عن هذا الموضوع قريبا بإذنه تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.